مرحبا واهلا وسهلا بالجميع، ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه الماضيه. اليوم حلقه رح تكون على سياره هشام النجار، واللي ما بيعرف هشام النجار اتوقع ما بيعرف اي شيء بالايفوهات بالاردن. بيت النجار هم اول ناس فوتوا الايفوهات بالاردن، وهاي الايفو اللي حتشوفوها هلا من اولهم اللي دخلوا على الاردن، ايفو 5 ار اس. فانيويز هلا رح نربط السياره على الداينو، اشرح لكم شوي شو عليها قطع السياره بالضبط، شو التعديل اللي عليها، عشان عليها كثير قطع السياره، ونبلش عيار عليها على الداينو ونشوف كم هورس باور بدها تجيب. فراح نخبركم شوي عن الموتور. هي عليها موتورها الاصلي الايفو 5، بس مثل ما شايفين ولا شيء منها اصلي كل شيء معدل، كل شيء مغير، بس كبلوك وهد تبعها الاصليين. محمد هلا رح يشرح لكم شو عليها السياره. عليها سوكر من 2000 سي عملنا ل 2.3، عليها ستيج 3 هيد، كم شفطات جي اس سي ستيج 3، تيربو كيت اي ام اس، عليها انتيك اي ام اس، عليها نايتروس، عليها بخات 2000 سي انجكتر دايناميك، عليها كامبوليز كلتش ماستر. حنبلش ان شاء الله فيها عيار، ان شاء الله راح نشوف ارقام جديده. فمثل ما شرح لكم محمد كل القطع اللي عليها، السياره شغاله على موتك ام 800 بلاج اند بلاي. كتله ام اس اللي عليها اللي هو 950 ار، بيجي عليها توربو بريسيجن. هذا اكبر كت عن اي ام اس، بكفي ل 950 حصان انجن مش ويل. مع النايتروس مفروض ان شاء الله السياره تجيب 1000 حصان. عليها بريك كيت اتش كي اس امامي خلفي، جنط كومبو موتيف 18 انش 235 40 كوشوك، وعليها دف امامي سنتر وخلفي معدلين كامل، وسسبنشن اتش كي اس. اغلبيه قطع السياره اتش كي اس، عشان كانت معدله تعديل كامل من اتش كي اس، كان محمد جايبين كل القطع زمان، بس اتش كي اس بالنهايه التوربو والكيتس اللي عندهم ما بيوصلوا هورس باور عالي، فركبوا توربو كيت الاي ام اس. وبالسياره هاي حطينا جنزير زياده احتياطا مثل ما شايفين، مش بس هدول الاثنين الحبال اللي بالعاده بنحطهم عشان هورس باور عالي، 4 ويل درايف بخوف شوي، فللاحتياط يعني. هي جرة النايتروس ورا، والساوند سيستم اهم شيء. والحلو بالنظام النايتروس هذا تبعها بيختلف عن كل السيارات. هلا حشرح لكم جوا كيف بيشتغل. يعني عنده في ساعه هون، هاي الساعه بس تفتح الجره بصير في ضغط هون، هو ضغط النايتروس. لما يشتغل ضغط النايتروس او تلقائيا بيشتغل النايتروس عن طريق الكمبيوتر بدون كبسه. نعبيها اثانول هلا، نفللها بالاحتياط ونبلش. على هاي ركبنا نوك سنسر مثل ما شايفين. هلا حطيناها على البلوك عشان نسمع النوك. هلا بالعاده قلت لكم انا قبل سيارات الاثانول ما بنحط لهم نوك سنسر الا اذا بوست عالي. هلا هاي المفروض نوصل فيها 3 بار، 3 و2 يمكن، فحطيت النوك للاحتياط عشان نتاكد انه ما في نوك. وعليها شاشة موتك، هاي القديمة بس مش الجداد، السي 125 سي 127. مثل ما الكل بيعرف الايفو هلا سيارة كثير نادرة، اغلبيتهم يا انشطبوا يا تحولوا لسيارة رالي يا سيارة سبيد تست، بس انك تلاقي وحدة لشارع ونظيفة كثير شيء نادر صراحة. اكيد اللي بيعرف الايفو راح يلاحظ انه هذا الستيرنج بيجي على ال7 وطالع، مش تبع الايفو 5 و6. هذا المينيمم بوست تبع السياره، اول دعسه 1.6. بكون عليه زنبركات اسين 600 حصان اول دعسه. شايفين السياره كثير ريتش، هو عشان البيس فايل او الفايل اللي نبلش فيه السياره نعمله ريتش عشان يكون سيفتي. فا ايه بس كثير منيح انه نجيب 600 حصان من اول دعسه. مثل ما فرجيتكم قبل شوي السياره ريتش. هلا بنظبطها وببلش نفتح بوست. هاي الرن اللي قبل شوي كان بنزين كثير، هلا ضبطت البنزين شوي على الواطي، هلا كيف تحسنت، وعلى العالي كمان زادت 15 حصان بس من البنزين. فشايفين كيف بس من تظبيط الاي اف ار زادت السياره 15 حصان. هاي رح تزيد بكل سهوله، لسه ما فتحنا بوست، فهلا حفتح بوست شويه اجنيشن وشوي نطلع ل3
الهورس باور عم بيزيد. بلشنا 1.6 620 حصان، 1.8 وصلت كأنه 680. هلا فتحنا 2 بار 725، فعم بنطوا نط يعني. احنا الهدف تبعنا نوصل 3 بار 3 و2 ونشوف كم هورس باور نزيد، بعدين نزيد نايترس عليها. لا في بوادر خير كثير منيحه. خلينا نفتح شويه كمان بوست 2 و2 يعني. عم افتح شوي شوي، كل ما افتح بوست بظبط الاي اف ار والبنزين والتايمينج على حسب البوست يعني. فعشان هيك ما فينا مثلا عاير 1.6 ونفتح الدعسه اللي بعدها 3 بار يعني. مش مزبوط، وبكون فيها خطوره الموضوع شوي. هلا صارت 771 على 2 و3. فعم بقول لكم الهورس باور عم بيطلع بسرعه. انا توقعاتي على 3 بار 92 يمكن تكون 900 880 على حسب شو البوست هلا مبين. شوي شوي نطلع نبوست ونظبط. عم بطلع بحكي هون عشان الصوت السيارة كثير عالي جوا، فمش قادر اسمع شيء. مثل ما شفتوا هلا شوي شوي كل ما عم نفتح بوست عم بتزيد 40 50 حصان. اخر شيء هلا وصلنا 2 و4 جابت 790 حصان، يعني احكي 800 حصان. المفروض على 3 بار توصل 900. بس نبرد السيارة شوي ونفتح بوست كمان شوي ونعمل رن هلا. بما انه هلا حنطلع فوق 2 و5 بلش نحط الهيدسيت النوك سنسور للاحتياط. وبالعاده السيارات ما بيطلعوا نوك اذا الضغط كثير عالي بوست كثير عالي. بس هاي الكومبريشن تبعها يمكن 9 اتوقع اذا مش غلطان 9 9 ونص. صعب تطلع بس مش مستحيل. هلا عملنا اول رن بعد 2 و5. السيارة على 2 و6 2 و7 جابت 836. قربنا على الهورس باور اللي بدنا اياه. كمان شوية بوست شوية تايمينج المفروض تجيبه. لما وصلنا 2 و8 مثل ما شايفين على الجراف هون صار عندنا مشكلة على ار بي ام عالي. الهورس باور بينزل بعد ال 7300. تلاقي شايفين الخط الاحمر بلش ينزل بس في بوست. ففكينا الاكزوست تبع السيارة من ورا وبدنا نفك فلتر الهواء. بركي مسكره وعم بيحشر الهواء، عم بيضعف السيارة على ار بي ام العالي. يعني 891 على 3 بار 305 يعني 9 حصان. هلا بنبرد السيارة شوي نتركها 5 دقايق ونعمل رن. بس ما شاء الله لهلا من اول ما بلشنا من ال 620 حصان اللي وصلنا هلا 890. الشغله الوحيده اللي لمسناه هون هو الفلتر فكناه، الباقي كله مثل ما هو. فالامور تمام. نوصل 900 نشغل نايترس نشوف قد ايه ممكن يزيد. فتحنا بالضبط 3 بار 305 جابت 901 على قد مثل ما كنت متوقع، بس ضغطناها شوي زياده. مثل ما شفتوا السياره جابت 900 مثل ما كنا متوقعين بس بصعوبه كثير. التوربو سكر. هلا لما تشتري توربو انت جي تي 30 جي تي 35 جي تي 45 كل واحد له احصنه معينه بيوصلها، بعدين التوربو خلص بطل يطلع اكثر من هيك. فالتوربو هذا معمول ل 950 حصان. 950 حصان مش عجل، 950 حصان محرك. فاوريدي نحن هيك 900 صرنا مسكرين ال1000 وشوي، فعم نضغطه زياده. ففعليا هي ما حتضل على 900، بننزلها كمان شوي. بس هلا بدنا نبلش بالنايتروس. مفروض مع النايتروس توصل 1000 حصان ان شاء الله. وبس الامور هلا تمام. السيارة رح تكون كثير سريعه على الطريق. مثل ما شفتوا الجراف تبعها كثير حلو، ما فيها لاج كثير، ما كثير بيأخر، وهورس باور حلو. لسه مع النايتروس حتصير احسن واحسن. فتحنا بجرة النايتروس. مثل ما شرحت لكم قبل شوي ما في كبسة للنايتروس، بس بيشتغل على جير ثالث رابع خامس، وعلى ار بي ام بعد 6500 تقريبا 6000 وشوي. وهلا بدنا نفك البواجي. بس
بس تشيك نطلع على البوجيه. ما فيك تعرف من شكل البوجيه كيف احتراق البنزين، مع انه عندنا الاي اف ار، بس بنشيك انه كل سلندر عم بيجي بنزين نفس الشيء. طريقه قديمه تقليديه بس بتفيد يعني، بس للاحتياط يعني ما في مشاكل، بس تشيكا. ابيض هاي البوجيه بس بنشيك انه احتراقها تمام. شوف هاي كمان، هي كمان تمام. هاي طريقه تقليديه بس بتفيد يعني، حتى لو عندنا كل هاي السنسرز، حتى لو كل شيء مش غلط نفك 10 دقايق بس نتاكد انه كلهم نفس بعض. مرات في سيارات مثلا بيكون بخاخ فيه ضعف، تلاقي واحدة من البوجيهات الاحتراق تبعها غير عن 3، فهون بيكون عندنا مشكلة يعني، خصوصا لما يكون هورس باور عالي بوست مثل هيك. أي نقص بنزين بأي من السلندر على طول بيضرب بستن. هلا أول مشكلة واجهتنا اللي هي بالنيتروس. لكم السيارة بشوي جابت 900 بدون نيتروس، شغلنا النيتروس نزل هورس باور. ليش نزل هورس باور؟ هلا اشرح لكم ليه. هلا ركبنا السولونويد، هذا السولونويد اكبر اللي كان عليها قريب على هذا. شايفين قديش فرق الحجم؟ واحد كثير صغير اللي هو هذا القديم اللي كان عليها، هلا حطينا الكبير. هذا ما كان يطلع نيتروس كفايه، فكان وهذا سولونويد، هذا سولونويد تبع البنزين تبع النيتروس، فكان يطلع بنزين يفوت على الموتور بس بدون النيتروس، فنزل الهورس باور. هلا بدلناها، هاي القديمه الصغيره بدلناها بالكبيره وبدنا نعمل رن. زبطنا موضوع السولونويد بشوي تبع النيتروس. اول دعسه السياره منيحه كثير، ثاني دعسه نزل هورس باور. هلا رح بجيكم البوجيه عم تطفي مع النيتروس، حتى عم بتدوب يمكن. هلا جبنا بواجي بس للنيتروس خصوصي، رح بجيكم الفرق بين البوجيه العاديه والبوجيه تبع النيتروس. هاي البوجيه اللي كانت على السياره قبل، وهاي البوجيه اللي هلا جبناها. شايفين كيف بتيجي الشعله تبعتها وين جوا، هاي بتيجي مكشوفه برا، فهدول المفروض مع النيتروس ما تطفي الشعله. هلا جبناهم ونجرب شوفوا الفرق بين هاي وهاي. فرجعت السياره هلا كمان مره. اخر مره على الداينو مثل ما شفتوا السياره وصلت 900 حصان بدون نيتروس، بس طلع استعملها اسبوع اسبوعين بدون نيتروس، نتاكد ما في مشاكل بالموتور، تاكد كل شيء تمام. هلا جبناها بس نعمل رنين 3 بالنيتروس، ان شاء الله توصل 1000 حصان ويطلع جربها كمان مره. المفروض هي تجيب اعلى هورس باور ايفو بالاردن. اعلى وحده كانت اتوقع 957، شايفين هون 957. مفروض ان شاء الله هلا بعد نيتروس تجيب 1000 يعني. هلا بنشوف شو بصير. فهلا شغلنا النيتروس بالسياره. شايفين هذا بدون نيتروس بس بوست عالي، هذا مع نيتروس. شايفين كيف الهورس باور بكون طبيعي طبيعي طبيعي. اول ما يشتغل النيتروس بيطلع مره واحده بس ريتش شوي. هلا هحكيكم ليش ريتش. هذا النيتروس هيو بفوت مع الهواء، عندنا خط بنزين وعندنا خط نيتروس. جوا هون في فالات صغار بيجوا، كل وحده لها حجم 20 30 40. فهلا شو اللي عم بيصير؟ فالة البنزين عم تفوت بنزين اكثر واثانول من النيتروس. فهلا بنغير الجت هم بيسموها، فالة اللي جوا نصغرها شوي او نكبر تبعت النيتروس ليصير الاي اف ار طبيعي. خلصنا سيارة هلا هشام مع النيتروس، جابت 1003 أحصنة بصعوبة، عصرناها عصر يعني. بس المهم انه جابتهم. بس اكيد هلا بعد ما ننزلها من داينو نرجع بنوطي شوي، عشان هذا هو الليمت تبعها يعني. مستحيل نطلع اكثر من هيك، كان ممكن نطلع يمكن زياده 7 حصان 8 حصان، بس هيك على الاخر. وانا صراحه بالعاده بس برمج سياره ما بحب اخليها على الليمت يعني، بحب انزل بعد ما اخلصها بنزل 5 ل 10% اقل شوي من الهورس باور عشان نضلها بالسيف سايد. فان شاء الله تكون عجبتكم حلقه اليوم. ما فيها كثير دريفتنج ولا رحنا على الهنجر، بس صراحه كثير حلو انه سياره 4 سلندر تطلع هيك هورس باور. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من المعلومات. اهم شيء ما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب وكومنت اذا عندكم اي شيء بدكم تكتبوه تحت، واي شيء بدكم تستفسروا عنه. ونشوفكم الحلقه الجاي.